قيل لسيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه: يا علي، العلم أفضل أم المال؟ فأجاب رضي الله عنه: إن العلم أفضل. فقيل له: وبأي دليل؟ فكانت جواهر إجاباته. قال: لأن العلم ميراث الأنبياء، والمال ميراث قارون وهامان وفرعون. لأن المال أنت تحرسه والعلم يحرسك. لأن صاحب المال له أعداء كثيرة، وصاحب العلم أصدقاؤه كثيرة. لأن المال إذا تصرفت فيه ينقص، والعلم إذا تصرفت فيه يزيد. لأن صاحب المال يدعى باسم البخل واللؤم، وصاحب العلم يدعى باسم الإكرام والإعظام. لأن المال يخشى عليه من السارق، والعلم لا يخشى عليه أبدا. لأن صاحب المال يحاسب عليه يوم القيامة، وصاحب العلم يشفع لإخوانه يوم القيامة. لأن المال يقسي القلب، والعلم ينير القلب. لأن صاحب المال يتكبر ويتعظم بنفسه، وصاحب العلم خاضع ذليل مسكين. رحم الله عليا باب مدينة العلم.